وصل صوتك. النائب صاحبي مفرج نائب مجلس نواب الشعب عن كتلة الحرة لحركة مشروع تونس. مرحبا بك دكتور. مرحبا اخويا. مرحبا زبا. مرحبا اهلا وسهلا. تو بديت تفهم في الايكونومي وفي الواحد وتتبع انا كيك خاطر يدري برشا نواب مازالوا مش مقتنعين بي ولا مش مركزين مع الجانب الاقتصادي والارقام على الاقل في الخطاب نتاعهم اليومي. ما الطبقه السياسيه اللي جات بعد 2011 كانت عندها عطش يعني للحوارات السياسيه والنقاشات الفكريه والايديولوجيه، واعتقد انه هذا معناها اخذ الوقت الاكثر من الوقت نتاعو، ويظل يقيد توا باش نركزوا على القضايا الحقيقيه نتاع المواطن، ونركزوا على الارقام وعلى الاقتصاد وعلى الامور الاجتماعيه والتشغيل والتنميه والوليتون. وماذا بينا نهار من نهارات نشوف في بلاتو في تونس كما كنا قبل نشوفوا فيهم ولتو نشوف فيهم في فرنسا، وقت يطلع لك منها سياسي يعطيك بالضبط يقول لك انا كان زيد رقم بونتو في الحاجه الفلانيه راني نقلق ندرك قداش نموت شغل ونقص اسمه ذاك التضخم بنسبه كذا. يعني فما حرفيه في التعامل مع الارقام. يظل يقيد باش نسانتريس. انا واحد من الناس معناها الحق قد بتغوص في الامور الاقتصاديه قد بديت تغرم وقد ما تحس بروحك بالحق تعمل في السياسه، لانك انت لما تفهم بالضبط الميكانيزم نتاع الاقتصاد وعلاش وصلنا عندنا عجز وعلاش عندنا ديفيسيت وعلاش الدينار طاح وعلاش الماكينه الاقتصاديه ما تدورش. أنا نلوم على السياسيين في هذا اليوم لأنه هما اللي يخلقوا الدباء. صحيح وسائل الإعلام هما اللي يخلقوا الدباء، خاطر لي بوزيسيون اليوم كلمة كله تلقاه سياسي والله هذاك درش بيه وهذا درش بيه. أوكي سي امبورتون، أما محطوط هو في الترتيب الأول يظل يوفى الوقت كما قلت أنت، يظل لازمنا نتجاوزوه. حتى وسائل الإعلام يظل لازمها تتجاوز اليوم معناها في النقاشات الأساسية اليوم، خاصة بمناسبة الميزانية، ولازم نوليو نفهم ونطشوا حتى شوية طشين معناها كل احنا اوني كونسيرني. ثاني حاجة والله شوف هي مسؤولية مشتركة. المسؤوليه اساسا للسياسيين اللي المفروض ان يفرضوا المعارك الحقيقيه على مسؤوليه لاباس بيبيك. مسؤوليه الاعلام لانه هذه صحيح ما تبيعش معناها النقاشات هذوما اذا كان مش كونجونكتوريل صعيب باش الناس تجلب الانتباه. وانا جربت حتى على الصفحه نتاعي وقت اللي نحط معناها موضوع سياسي نلقى معناها تفاعل كبير، الوقت نلقى نحط معناها ارقام وقضيه بعينها وبالحسابات وكذا التفاعل يكون موجود لكن اقل جدا. لكن بالبرسيفيرونس ونجموا نغيروا حتى لي زوريونتاسيون نتاع الراي العام، وذي معناها مسؤوليه كبيره على الناس الكل. شو مشكلة اليوم قانون المالية؟ هل قانون المالية هذا 2018 عدة مشاكل طرحت حوله، طرحت خاصة من اتحاد صناعة وتجارة وصناعات التقليدية اللي هدوا بالخروج من وثيقة كرتاج، اللي انتم حزب المشروع رجعتوا لوثيقة كرتاج، يهدوا بالخروج لأنه يراوا أنه هناك إثقال لكاهل المؤسسة. هل هذا صحيح؟ في جانب كبير صحيح بكل صراحه، لانه احنا تو في الايام الفارطه كنا في معهد السياسات العامه في حركه مشروع تونس كنا ندرسوا القانون الماليه، رغم اني ما عندوش برشا من لجانه، ولكن ليسبري جينيرال مش ندخلوا في التفاصيل نتاع القانون. ليسبري جينيرال سي اسبري كونتابل، معناها سي اسبري نتاع عندي انا 1000 مليار معناها مدخول ضريبي، اعطيك ارقام كيكه باش نسهل على الناس، ونستحق 1300 مليار، لازم ندبرك 300 كيفاش ندبرهم؟ باني اونتر اوتر 90% من الاجراءات نتاعي اني نحاول نلمدهم من الجبايه. المشكله في الجبايه والخلل مش في القانون الماليه هذه، خلل في النظام الاقتصادي كامل، واللي كرسوا القانون الماليه اللي قبله هذا واللي نتصور كان باش نقعدوا حتى اللي بعده. كيفاش هو انه الجبايه مقسومه، الدوله والاقتصاد مقسوم على اثنين، شطر موازي في النوار ما يدفع حتى شيء، لا يخلص لا ديوانه ولا يخلص لا ضرائب ولا يساهم في المجهود ولا يحط فلوسه في السيركوي ايكونوميك. وفما جانب اخر تحب ولا تكره يخلص من 10 20 30% الى 100% حسب الدرجه نتاع الرقابه وحسب الالتزام تاع الشخص باداء الجبايه. المشكله اللي جميع الاجراءات الجبائيه الاضافيه تنطبق اساسا عليك ال 50% اللي هما يخلصوا في الجبايه. به سيفري فما فيهم متهربين، وهنا لازم نحيوا الاجراء يعني اللي صار مع الناس اللي عندهم الفورفيتير اللي هما معناها مئات الالاف نتاع 420,000 اللي هما يخلصوا في 70,000 في العام. ماهوش معقول، يدخلوا في 28 مليار من تقريبا 70,000 في العام كل واحد، يعني 5000 فرنك تقل حقا اقل من باكو دخان في النهار. معناها شيء مش معقول. هذا سي بيان باش مع الاخذ بعين الاعتبار انه فما ناس في الفورفيتير حتى في ال 420,000 فما ناس لازم ننظروا لهم بعين اكثر، مش رحمه ولكن اكثر ايجابيه، لانه فيهم صغار الحرفيين اللي وجماعه الصناعه التقليديه اللي يستحقوا هذوكم بالحق انك نشجعهم، انك حتى تعطيهم شويه اعفاءات جبائيه باش ينعاودوا يخدموا، لانه هذه منجم كبير نتاع تشغيل ونتاع نمو.
نرجع لموضوعنا. المؤسسات اللي تخدم، اللي تشتغل، اللي تخلص في الجباية، تشوف انه العبء الجبائي نتاعها يمشي ويزيد. وهنا في نهايه الامر اش نخلطوا انه ماكينه الانتاج ثقل عليها اكثر جباية، فبالتالي معناها ترزن تولي كلفه الشغل وكلفه العمل وكلفه البضاعه باش تزيد. فما امكانيه انهم ينقصوا، انهم يفلسوا، انهم معناها يخفضوا في الانتاج نتاعهم، فبالتالي ما عادش ينتجوا معناها ضرائب اخرى. ثم الان باضافه معناها اسمها التي في هذه البونتو في التي في ولا حتى في مجالات اخرى معناها زدنا في التي في تولي اللي هي في الاخر بكل باش تحملها المستهلك. اذا كان انت معناها المجتمع الاستهلاكي خفضت من قدرته على الاستهلاك وماكينه الانتاج ثقلت عليها ضرائب، في الاخر بكل المحصله النهائيه انه الاقتصاد ما عادش ينتج، ما عادش يستهلك، فبالتالي ما عادش يخرج ضرائب. الفلسفه نتاع القانون الماليه يجب ان تكون ماهيش فلسفه فقط كونتابليه 1 + 1 = 2، لا، لازم نغزرها نظره عامه شامله، نمو، اقتصاد، تشغيل، تخفيض في كلفه العيش. هذه كل معناها، وهذه هي سياسه ما عادش مش سيد النائب. هو خليتك تقدم وجهه النظر نتاعك، اما حتى الكلام اللي قلته وانت في برشا نقاش نحب خلينا نتفاعل معاك تو نحاولوا نفهموا شويه الوضعيه الكل. 1% تي في ترى انها تثقل كاهل المستهلك، مش 1% كهورة، 1% فما اجراءات، فما التي في يسون باسي من 6 حتى ل 12 معناها فما نتاع فما اللي تعدات من 0 ل 19 معناها بصفه عامه فما زياده في التي في ما قلناش لا. هذه تهم شكون؟ تهم المستهلك، واللي يستهلك اكثر، اللي يستهلك اقل ما تمسوش. دونك تمس اون كيك سورت، يقول لك حتى في التحليل يقول لك راهو تمس الناس اللي عندهم بوفوار داشا. صحيح، متفاهمين. ما قلتش شوف راهو توا في 7 سنوات حتى الناس اللي عندهم بوفوار داشا مش تنقص. احنا كي نحكي انا واحد من الناس معناها نعتبر من الطبقه اللي قادره انها تصرف. انا روحي هاو نحكي لك على نفسي، رغم اللي معناها لاني كونسيرني معناها التي في هذه مش نحكيو عليه. في 7 سنوات كنت نقضي طون وليت نقضي طون. هي شنو فما ديزانديكاتور معناها نسبة الثقة في الاقتصاد، نسبة التفاؤل، نسبة معناها الاستهلاك. راك تدخل السوبر مارشي كنت قبل تقضي ب100,000 تو وليت تقضي ب90,000 لأنك أنت وليت معناها نزعتك الاستهلاكية تنقص. هذه راهو ديزانديكاتور موجودين بقطع نظر عن كون قدرتك تتضرر ولا ما تضرش، ولكن الاستهلاك بصفة عامة ينجم يتمس. احنا ما قلناش هذا برك، قلنا هذا وماكينة الانتاج. هذوما زوز الرفع راهو لازم، ماناش باش نقولوا ما نرفعوش، ولكن نرفعوا بطريقه ذكيه ونحاولوا انه اون بريزيرف الماكينه نتاع الانتاج باش تنجم هي تكمل تواصل تنتج وتخلق النمو وتخلق التشغيل وتخلق ضرائب من بعد، ومن الراعي وزاد المستهلك. ويظهر لي فما مجالات اخرى نمشيو لها. باهي هنا زدنا في التفاعل باهي عام جاي شو تعمل؟ اني جايك سي صاحب مو فما مجالات اخرى نمشيو لها. قانون الماليه يقول لك اللي حطوه في فلسفته، يقول لك خذوا الكل مع بعض، انظر له الكل سي صاحبي بن فرج. ما تاخذش اجراء واحد وتقول هذا نبني عليه راهو هذا باش يمس من المؤسسه، ولا هاو يقول لك انا في نفس الوقت نعمل في اجراءات لتشجيع الاستثمار. نعطيك 3 سنين انت ما تخلصش لامبو اذا كان مش تستثمر اليوم في منطقه داخليه، ونعطيك 3 سنين كيف اذا كان باش تشغل باش تكون عندك القدره التشغيليه. راني بالنسبه للمؤسسات الصغار راني طيحت لهم ب5% في الجباية. دونك ننظر المسألة معناها بصفة عامة، ما ناخذوا جزء ونغفلوا بقية الأجزاء. زاد أنا اليوم عندي صناديق اجتماعية قاعد نحب نصلحها، دونك لازمها مساهمة باش تتصلح. الأعراف يقول لك راهو هذا باش يدخل لي كاهلي، باش يدخل كاهل المؤسسة اللي هو 60 تقريبا 60% من معناها من مصاريف المؤسسة ولا من كلفة الإنتاج ماشية لليد العاملة. أوكي، أما لازمنا نصلح. وزاد الصناديق الاجتماعية فرد وقت. اليوم فما دعوة لإصلاح زاد كيف معناها لا كاز دو كومبونساسيون، صندوق الدعم. دونك فما وقت بدينا اليوم في الإصلاح تسمع الناس كل تتشكى كيف اتحاد شغل يقول لك ما تمسليش القدرة الشرائية متاع الموظف ولا متاع الأجير. دونك الناس كل تتشكى صلح اما ما تمسنيش. ايوه صحيح. هذا احنا معناها قلاخ الانسان اناني بطبعه، متفاهمين، ما قلناش لا. احنا رانا انطلقنا من الحوار تعليقا على موقف اتحاد الاعراف على القانون الماليه. معناها مش حبيت نقول لك وحكينا على الفلسفه العامه للقانون الماليه، ما حكيناش
معناها اسكو قلنا كله معناها عدميا، معناها ما كناش عدميين، ما كله خايب ولا كله باهي، لا احنا حكينا على الفلسفه العامه اللي هي فيها نوع من الاثقال. طبعا اذا كان نشوفوا قطاع فما قطاعات تضر، فما قطاعات تمست، ولكن فما ايضا قطاعات تحسنت، ما قلناش ليه. شوف راهي هي العلاقه مع قانون الماليه مش علاقه معناها رفض كلي وقبول كلي، هو معناها احنا قاعدين نناقشوا فيه بطريقه مازال كيجينا دابور، مازلنا حتى باش ندخلوا في التفاصيل نتاعو ما عندناش، ولكن حكينا على الفلسفه العامه. صحيح سيفري احنا ما قلناش انه الاصلاح لا، بالعكس لازم اصلاح. اثنين ما قلناش انه ما نزيدوش، نزيدوا. نعرفوا اللي فما معناها كونجونكتور خايب عام 2018، ما نجموش نقعدوا نتفرجوا في دولتنا قاعده معناها تمشي تلون في وجهها باش تسلف من خارج واحنا ما نساهموش. هذه كلام الناس مسؤولين، ما نقولوش حاجه اخرى، ولكن احنا نلوموا انه ما فماش توجه او مؤاخذاتنا او لوم او نقاشاتنا تو مع الحكومه انه يجب التوجه حيث هناك موجوده الفلوس باش تنجم تلمد للدوله، معناها كيما تثقل على القطاع المنظم التفت الى شوف طرق، شوف اليات، شوف حاجات في القطاع غير المنظم اللي نجم يجيب لك فلوس من غير ما ياثر على قدره المؤسسه. السؤال سهل جدا روسي صاحبي بن فرج، انك تقول ولا برا امشي للقطاع غير المنظم سهله ياسر، معناها اي واحد ينجم يقولها برا امشي للقطاع غير المنظم. تقول اعطيني حلول صحيح كيفاش وقتاش نجم نجيب فلوس من القطاع غير المنظم هذا باهي، والقطاع غير المنظم هذا كي انا باش ندخله في سيركوي المنظم كيفاش باش ندخله؟ هل هو قابل للدخول؟ هل انه في صورة دخوله الى القطاع المنظم يولي يقعد عنده وجود؟ ما عادش عنده وجود. أكثر من 2 ملايين ناس يعيشوا في القطاع غير المنظم، هل عندك لهم حلول؟ هذه كلها أسئلة أنت كسياسي لازم تطرحها، لأنه يعني هذا مواطنين توانسة قاعدين يعيشوا منه. احنا ما قدرش نقضيو عليه القطاع غير المنظم، لأنه غير ماذا بينا نقضيو عليه؟ لا ما تنجمش، لأنه كما قلت عندك ملايين الأشخاص يخدموا فيه، ولكن ما يمنعش أنك تحاول تجلبهم نحو النظام. ما قلناش معنا نقصيهم من الحياة الاقتصادية، لا قلنا ندخلوهم في سيركوي ايكونوميك نورمال. وتقول لي كيفاش؟ نعطيك بعض الأفكار. مانيش باش نقول لك هذا البرنامج خاطر مانيش حكومه، انا بريتو حزب سياسي ننقد ونطلع على به. نعطيك حاجه، الفاكتوراسيون الكترونيك اللي هي موجود، تقولوا لي شنو هي الفاكتوراسيون الكترونيك؟ نقول لك الفاكتوراسيون الكترونيك اهم افي نتاعها انها تقضي بنسبه كبيره على التوريد الفرودولو، معناها التهرب الديواني، وبالتالي كده فما تهرب ديواني معناها لا مارشانديز اللي ايكولي اون نوار، دونك ما تخرجش معناها محصول ضريبي. شنو علاقه فاكتوراسيون الكترونيك بالقطاع بواحد ما يخلص ديواني؟ سامحني، التهريب كيفاش يصير؟ التهريب بخي بالكش كله يجي عن طريق الصحراء، راهو اغلب التهريب يصير عن طريق المعابر الحدوديه الرسميه، وهذه معناها واضحه نعرفوها الناس الكل. اذا قداش باش تحط انت على كل كونتينر باش تحط ديواني يعس، وعلى كل ديواني باش تحط ديواني اخر يعس عليه؟ الا كان ما نطوروش معناها الاليات الرقابه التقنيه اللي هي قادره انها تضرب لو مال معناها في العمق نتاعو، رانا ما دخلتوش. كيفاش يدخلوا كيفاش يتهربوا من الديوانه، او كيفاش يعملوا ينشو ديكلاراسيون؟ ما يعمل لك دوبل فاكتوراسيون، الناس الكل تعرفها تو هذه. احكي مع اي ديواني واي ترانزيتور يقول لك يجيب لك سلعه اسمها حمص ويعطيك فاكتوره نتاع زبيب ويحاسبك على الزبيب لما حلا هو زبيب اغلى من الحمص. معناها حبيت نقول لك جيب لي السلعه ب $10 ويديكلاري $1. المشكله فاش انه هذه لي دوكيومون اللي يتقدموا للديوانات دوكيومون مدلسين، وهذه حكينا فيها عن اجره. الاجراء موجود وعملوته في قانون الماليه جانفي 2016، التو ما تطبق. علاش ما تطبقش؟ وقت اللي الاداره جاهزه، وقت اللي عامل لو سيستيم هذا جاهز، والناس الكفاءات جاهزين، واليوم في الصباح كنت قاعد مع بعض الكفاءات منهم جاهزين باش يطبقوها بالطريقه ذي، تحد بنسبه كبيره ياسر من الاقتصاد الموازي. معناها فاكتورات الكترونيك معناها معناها انت كي تاخذ معناها انا كي نجي انا مورد مهرب نجيب سلعه ب 10,000 ونديكلاري بدينار، لازمني نخرج معايا فاكتور الكترونيك. لا فاكتور هذيك الكترونيك اللي سيرتيفي فاليدي بار لو بيي ايميتور، خاطر هو الحريف اللي معاه في الصين ولا في تركيا ينجم يعطيه اون فوس فاكتور خاطر باش تحيل بها على الديوانه التونسيه وعلى الاداره التونسيه، لكن ما نجمش يلعب مع الديوانه نتاعو والاداره نتاعو. دونك يعطيك اون كوبي من الفاكتور الكترونيك اللي هي فاليدي بالادارات نتاعو الفوق. دونك سو كيفي ما عادش ينجم يغالط زوز دول. هاي وزاره التجاره اقترحت معناها هذيك شهاده في الاصل، البابي ما عنده حتى معنى. يا سي بو بكر يبارك فيكم، راهو نجم نجيب لك انا باسبور تو مضروب، مش فاتوره، مش خبره في هذا ليه معناها نجيب لك ندبر راسي معناها نجم نلقاو شهيد نتاع شهيد نتاع دكتور سمعنا بطبيب يخدم في توزر ولا في ندفين وما عندوش شهاده نتاع طبيب. يعني اسهل حاجه انك، وهذه مليارات راهو، هذا تو طبيب اما ولا مهندس ولا محامي اما ولا دونتيست ساعات،
اما هذوما مليار دوات معناها لي زانتيري سون انورم. دونك اكبر تكنولوجيا في التدليس ممكن نعملوها، راه مش مشكل ومش صعيبه تو بالتقنيه اللي موجوده. دونك انت كدوله ما عادش تنجم تراقب فقط بالبابي، وقداش من تران بابي باش تقعد تراقب. عامل دي سيستيم موجودين في العالم واحنا قادرين باش نعملوا. يا ودي صدرناه لافريقيا، الشركه التونسيه هذه تتهان صدرت لو ميم سيستيم في الكاميرون وتحب تصدروا لغانا، واحنا في تونس مش مستعملينها. خلينا من الديوانه وخلينا من الامبور اكسبور. كي تاخذ السيستم هذايا وتحطه انت على اي مجال الدواء مثلا، تعرف اللي مجال الدواء تقريبا 3000 مليار يحوس رولمون في شي 25% 30% معناها تهرب. ممكن راه بوسيبل باش تلقى فيه ما بين 20 25% حسب التقديرات نتاع سي شوقي الطبيب. هال 25% راهو 1000 مليار مش شويه. معناها السيستم هذايا الموازي، النوار الغير قانوني الخارج عن القانون الخارج عن على التنظيم، اذا كان ما نتوجهلوش بقلب منظومه الكترونيه واراده سياسيه قويه. رانا منظومه الدعم تو كنا نحكيو في الاوف. منظومه الدعم 1600 مليار على الواحد يا سيدي، ما نقصش فيه، ما نقصش. تشوف الفساد اللي فيه. كلنا نعرفوا اللي الفرينه ما تعملش كان الباكيت والخبز، قاعد تعمل في الخبز الاخر وقاعد تمشي للجاتوات. الكلنا نعرفوا اللي الحليب والسكر ينجموا يستعملوه الناس اللي هما يبيعوا في كعبه الجاتو ب 4000 فرنك. علاش نخلص عليه هو؟ الكلنا نعرفوا اللي الوتله يشريوا معناها المقرونه والزيت عليه. الكلنا نعرفوا اللي زيت المدعم قاعد يمشي للزيت غير مدعم قاعد يتباع وتمشي فيه. علاش تحبني انا نخلص عليه؟ علاش ما نصدموش مع الواحد هذا؟ خلينا من هذا بقى نمشي للدخان. علاش ما نصلحوش منظومه الدخان؟ تعرف اللي منظومه الدخان سي مليار باكو دخان في العام. مليار باكو دخان، ما عندنا حتى تراسابيليتي على المارج اللي ما بين خروجها من المعمل وبيعانها في الحماس. راهو هذايا سا ريبريزونت تقريبا 500 مليون دينار. شوف قداش تعطيك ارباح للدوله. عندك اكزامبل المعسل الكل تقريبا مهرب في البلاد. علاش؟ لانه التشريع نتاع توريد المعسل تشريع معناه ينتمي الى القرون ما قبل الحجريه. علاش ما نبدلوهش؟ هذم الاجراءات اللي يجيب لك 100 من هنا و50 من غاديك و200 من ثم، تنجم تلمد انت ال1000 ولا 2000 مليار اللي انت حاجتك بهم. ال1000 ولا 2000 مليار هذوما تخففهم على القيه، تخففهم على المستهلك شويه وتخففهم شويه. هذه هي الكليبر، وهذه هي النظره العامه. ما نغزرش انا قطاع بقطاع، لازم نغزروا نتعلموا ان نغزروا نظره عامه. حكيت لك بيريك على السكر. انت هل من المعقول انه احنا ندعموا في السكر ونجيبوا في 180 مليون دولار سكر في العام، واحنا قادرين ان ننتجوا السكر نتاعنا في اراضينا، وعندنا اراضي مهمله وعندنا اراضي صغيره مش ساكوت بلوشار. لا تكلف اغلى. لا ساكوت شار وقتها قبل 10 سنين تالي سيفري لا تكنولوجيا تيفولوي والسوم والكور مونديال نتاع السكر تاع، لكن تو تبدلت الامور. واحنا تو ماناش مجبورين باش نعملوا تقنيه نتاع عام 60، نعملوا تقنيه نتاع 2020. التقنيه تو فولغاريزيا دعم المحروقات. ماهوش معقول انه باش نحطوا مليار على دعم المحروقات، لكن في الاخر بكل كان تقعد تتبع مليح تلقى ماناش قاعدين ندعموا في المحروقات. احنا قاعدين ندعموا في الستير، احنا قاعدين ندعموا في تكنولوجيا نتاع تكرير النفط تنتمي الى عام 1938 ومنظومه تعاملت عام 1960. دونك كلفه الانتاج نتاعها عاليه. لازم نخموا انه نعملوا مصفات جديده، والا انه نغيروا التوجه الاستراتيجي نتاعنا نبدلوا. فما امكانيات اخرى باش نفس الكفاءات اللي موجوده في السير نعملوها في حاجه اخرين. يفو كون سوا انفونتيف، ما عادش نجموا نقعدوا في نفس السيستم. راهو السيستم هذا قانون الماليه ولا غيره، خلينا من قانون الماليه خاطر ذاك انا قاعدين نتناقشوا فيه. المنظومه كامله راهي وصلت عام 2011 الناس خرجت على خاطرها في الشارع وقلبت نظام، اسقطت نظام، واحنا قاعدين نلكلكوا في نفس المنظومه. لازمنا توا نخلقوا جديد، نجيبوا جديد. اذا كان ما نجيبوش جديد رانا ما عندنا في نجم نوصل. فبالتالي اعتقد انه النقاش اللي نزل توا في الساحه العامه والناس كل تحكي على كيما صار عم ناول، ما لازموش يمشي سباهله، لا فقط نوافق ولا ما نوافقوش على قانون الماليه. هات نشوفوا حلول لبلادنا، هات نشوفوا كيفاش نجموا من هالامكانيات اللي عندنا نخلقوا منوال جديد يخلق الثروه. احنا توا قاعدين معناها الماكينه اللي قاعد تنتج واللي تجي في الضرائب قاعدين نثقلوا عليه، ما عندناش حل اخر. هذا ايش تقول تو؟ نحكيو مع الاخوه في وزاره الماليه، يقول لك هذاك هو احنا مخنوقين، لازمنا نلمدوا طون فلوس. اذا كان ما نعملوش هكا انا ما نخلطوش. سي فري ليسبري نتاع الاصلاح ممتاز اللي فيه باهي نخليه، ولكن فما اجراءات لازم نراجعوها. نعطيك مثال، تو انت تجي مثلا ترفع 3 دين بتاعتك التاكس نتاع 1 يورو على كل بيت، على كل في الوتل. يجي يقول يحكيوا معنا لي بروفيسيونيل دو توريزم، يجي يقول لك انا الكونترات نتاعي عاملهم عام معناه من نوفمبر اللي فات. ما تنجمش تجي توا تطبق عليه حاجه خاطر ثم اون بليس المارج نتاعها مش كبير ياسر. يبيع لك في البيت ب 20 دينار و25 دينار،
راهو 3000 فرنك في الواحد معناها شيفر. يقول لك انا مش ضد، ولكن على الاقل طبق لي عام الجاي. هذايا معناها مطلب يا اخي، ما تنجمش تقول مش شرعي، لانه هو معناها المارج نتاعو ديجا قد نك زيد كمان طحينا منها 3000، وثم كيما لوتيل 5 نجوم، كيما لوتيل 3 نجوم، كيف كيما اللي يبيع ب 70 دينار الليله، كيما اللي يبيع ب 25 دينار. هذه اشياء بالحوار نتصور انها تتحل. معناها انت كي تفرهد شويه قطاع السياحه وتفرهد شويه قطاع المؤسسات الصغرى المتوسطه وتعطي تنجم نحكيو على 3000 فرنك. راهو نحكيو على 3000 فرنك في الليله. معناها ساعات نسمع ديبا ولا نقاش ولا رفض. معناها انت كي يجيك سائح اجنبي يعدي بحذاك 5 ايام ولا 6 ايام ولا 7 ايام في الثلاثه راهم 21 دينار، كي يجي خارج تقول له خلصني 21 دينار. سي لو بري، سامحني دو بيير في اللوتيل، سامحني ولا 3 بيير ما عرفتش قداش سومهم. معناها دونك سي با تتصور انت تبيع الشامبر 7 أوروات ما هيش مشكله. ما هذه هي المشكله. هذا هو قطاع كامل. لا والله مشكله. انا حكيت معاهم راهو بالحق اللي مارج نتاعهم سو شيفر اون دينار، بالحق اون دينار. تعرف مثلا تعرف شي حاجه انت اللي لي كونترا سيني اون دينار تونيزيان، علاش الدوله ما تجبرش لي تور اوبيراتور باش يصحوا لي كونترا نتاعهم بالاون اورو ولا اون دولار؟ ما ينجمش زاد هو يجي لا ينجم لانه يجي باش يجي فيه. لا ما هذا هو مش هو يلحلح بينا، نحن نلحلحوا بيه. راني ما عادش نجموا نعيشوا القطاع السياحي بهالطريقه هذه نتاع الله غالب هذاك فما يعطينا يجونا توريست برك. رانا خاسرين، رانا دوله كامله خاسره في الموضوع هذا. انت يا خويا اجراء هذا معمول به في الدول العالم، علاش انت تحب الربح نتاع من الفلكتواسيون نتاع الدينار يربحوا تور اوبيراتور اللي هو خانق معناها يتحكم في التوريزم. هذو مش يقولوا لي بروفيسيونيل دو توريزم، واكيد راهو قطاعات اخرى يحكيوا معناها لغه مشابهه. في جميع الحالات اعتقد انه هالخلافات اللي قاعده صايره توا ما هيش مستحيل، وبامكان حلها بشويه حوار وشويه معناها استماع. لانك لما تدخل انت في مفاوضات وتقول هذاكش موجود ما نجموش اون بو با ايفولوي من الطرفين، راهو من الطرف اللي طالب ومن الطرف اللي هو عنده سلطه القرار. فبالتالي اعتقد انه على الحكومه ورئيس الحكومه بالذات انها قبل ما توصل النقاش الى درجه تصادميه. لازم نذكر احنا قبل وقت صار عمناول مع الاتحاد العام تونسي الشغل وصلنا معناها الاخر بالكل لين معناها التزم معناها تدخلات من رئيس الجمهوريه. اعتقد انه تو الان قبل ما يتعدى يوصل معناها قانون الماليه يتقدم في النقاشات يذول يقيد باش نقعدوا مع بعضنا الناس الكل، واللي نجموا نعطيوه للقطاعات مرحبا، واللي نجموا نحملوه على القطاعات ما فما حتى مشكله. نحن كنا الناس كل وطنيين، ماذا بينا الناس كل نتقاسموا التضحيات، ولكن نتقاسموها مع الناس كل، مش يهبط الدرك على قطاع فقط. الحكومه هذه حكومتكم ولا؟ احنا تقنيا وسياسيا وعمليا صوتنا على الحكومه، يعني واضح انه احنا ننتمي الى الاغلبيه البرلمانيه اللي تساند الحكومه. دونك حكومتكم نعتبروها الى حد الان حكومتنا بيان سور، لكن هذه معناها راهي ما فماش مسانده عمياء. نحن نساند السياسات طونك السياسات باهيه، احنا رانا مساندين ديما هذه. لكن هذه ديما حتى لا نقولوا احنا نساندوا السياسات معناها ما فماش كارت بلانش. هذا حتى يذل لي حتى حزب ما ينجم يعطي كارت بلانش لاي معناها اي خاطر ماهيش حكومته وحده، معناها حكومه برشا اطراف. الا كان باش نحسب حكومتنا معناها نسبتنا احنا ابريتو معناها من اقل من الاحزاب اللي هي مسانده من غير ما تكون داخله بالحكومه مثلا، فهمت معنا رشحت اشخاص معناها. اما تبقى دائما ننتمي للاغلبيه الحكوميه. وش خرجكم من وثيقه كرتاج وش رجعكم؟ لازم ترجع للتاريخ. احنا خرجنا من وثيقه كرتاج وقت اللي حسينا اول حاجه التعامل معنا كحزب ما كانش تعامل معناها جيد، كان على المستوى البروتوكولي، على مستوى التشاور، على مستوى القرارات كنا حاسين روحنا مهمشين. هذه اول حاجه. ثم ايضا ما تنساوش كيفاش نقعدوا نحكيو في التاريخ التصريح نتاع سي علي العريض حول سي محسن مرزوق اللي وصمه بالعنصري والاستئصالي وكذا وكذا. فبالتالي قلنا ما نجموش نقعدوا مع نفس الاشخاص اللي رغم اللي منها عندنا رجعتوا وقتي ولا سي علي العريض شخصيه وطنيه؟ لا ما قلناش كما لا قبل ما يولي ذاك جدنا بعد احتمال معنا وقت يرجعنا احنا رجعوه شخصيه وطنيه. اما ثم ايضا كانت عندنا تحفظات على عمل الحكومه التي هي منبثقه. علي العريض ما تبدلش وما قالش تصريح مخالف من بعد على محسن مرزوق ما قالش. دونك فما حاجه اخرى عاد فما دعوه الاتحاد انه الاتحاد العام التونسي الشغل معناها كان توجه برجاء او منها تمنى على حركه مشروع تونس انها ترجع. ثم ايضا انه ما تنساش سياسه الحكومه ما فما شيء اقل من ما قالش اتمنى، قال ستعود.
فعدتم ستعود لخاطر صدق بلا نقاشات ما تمنى باش تمنينا على بعضنا سيدي احنا منها قررنا مع بعضنا باش نرجعوا ثم كان فما تنسيق في الموضوع هذا. ثم ايضا خاصه الاهم شيء انه سياسه الحكومه ابتداء من نهار اللي اعلنت الحرب على الفساد وقتها احنا موقفنا نفسنا من الحكومه وطبعا منها من الجلوس في وثيقه كارتاج تغير شويه. هذاك علاش كانت معنا المسيره في الرجوع ثم حتى في التصويت نتاعنا احنا كنا معناها تقريبا في المعارضه ثم صوتنا مع الحكومه يعني موقفنا تطور. كي تحسن العلاقه بالباجي قايد سبسي مع محسن مرزوق الباجي قايد سبسي ترجعوا كي تفز العلاقه بين الباجي ومحسن مرزوق تخرجوا. لا ما نتصورش كان عندها علاقه وما نتصورش كان العلاقه فزت على كل حال من ناحيتنا احنا عمرها ما فزت مع رئيس الدوله لانه احنا نعتبروه معناها اهم مؤسسه معناها تمثل الدوله وبالتالي عمرنا ما قلنا الاحترام مع سيلباجي ولا مع رئيس الجمهوريه. كانت عندنا نقد لبعض سياسات او بعض تصريحات هذيك ما ننكروش ولكن دائما كانت علاقتنا تحافظ على الحد الادنى من الاحترام وبالتالي ما نتصورش انا سائد معناها لدرجه كبيره في وقت من الأوقات. انتم جيتوا قبل قلتوا لو التوجه الاقتصادي وكذا هذاك التبرير نتاعكم والخيارات تاع الحكومه هذه باش تهزنا في كذا ونحن ما نتحملوش المسؤوليه وما صوتناش على قانون الماليه السابق لانه يعني كنا متناسقين في موقفنا. فاش يفرق قانون الماليه السابق على قانون الماليه على كل حال مازال ما تعديش تو قانون الماليه. لا في نفس التوجه مازال ما عطيناش موقفنا منه احنا تو نتناقشوا فيه. وشكون قال لك انت غدوه ما يتدخلش رئيس الحكومه معناها بالتحاور مع الاحزاب يبدلوا معناها برشا توجهات وبرشا اشياء يعني مازالت العلاقه ديناميكيه ماهيش ستاتيك ما بين قانون الماليه ومع الحكومه. معناها قانون الماليه الحالي بالصيغه هذه باش تصوتوا ضده؟ ما قلناش باش نصوتوا ضده. قلت لك هذا قانون الماليه ماهوش صيغه ماك تعرف قانون الماليه يدخل نوع ويخرج في التصويت نوع اخر معناها من هنا ما دخليش باب تخرجني من الخوخ. انا يا خوخ فهمت. قانون الماليه نتاع عمناول 2017 معناها باقي في نفس التوجه نتاع 2018 مع بعض الاصلاحات مع بعض التغييرات. عمناول جات بعض الاصلاحات في علاقه بالمهن الحره صار عليها مسار اسنا فما نوع من الاصلاحات في علاقه زاده بالباتيندات وكذا وفما نوع معناها من التغيير ولكن التوجه العام نفسه صحيح هو التوجه العام نفسه. ولكن اعتقد انه لا كاباسيتي نتاع الحكومه على التفاعل مع مقترحات الاحزاب اكثر واكبر. هذا اللي لمسناه في اللقاءات مع المسؤولين. احنا عمناول بخلاف التوجه اللي ما كناش خايفين ما كناش راضيين عليه ايضا فما كانت طريقه نتاع التعامل نتاع اشرب ولا طير قرنك هذه الان نحسوا انها مش موجوده. دونك فما تطور حتى في العلاقه ما بيننا ما بين الحكومه. فبالتالي احنا نسبقوا الخير. تحسن العلاقه بين محسن مرزوق ويوسف الشاهد خلتكم تحسن ما بين مؤسسه حركة مشروع تونس التي أنتمي إليها ومؤسسة رئاسة الحكومة والحكومة بصفة عامة والمشاورات وفما معناها فما تحسن هذا ثابت مش حكاية أشخاص ولكن ما بين المؤسسات. احنا ديما نأمنوا بالمؤسسات ما نأمنوش بالأشخاص. ولكن ايش نقولوا احنا نسبقوا الخير يا أخي. هذا قانون المالية مازال يدخل ينظر لي ماناش باش نعاودوا الغلطه نتاع عمناول انه نخليو الاخر وقت باش نصلحوا الاشكاليات اللي صارت مع الاتحاد العام التونسي للشغل ولا مع غيره. فبالتالي توا فما اليات للحوار اليات للتعديل نجم نناقشوهم ونجم نلقاو الحل. انه اليوم تحط قدامكم قانون ماليه تكميلي تفضلوا انه تناقشوه قبل قانون الماليه 2018؟ المفروض شو المفروض؟ معناها المفروض انه نناقشوا قانون الماليه التكميلي ثم نناقشوا قانون الميزانيه العامه ميزانيه 2018 في جلسه عامه يتناقشوا تجي الحكومه تقول لهم علاش هالجاب علاش هالمصاريف الاضافيه هذه منين جات 2 مليارات فاصل واحد. هذا باش يكون معناها الحوار القادم في الفتره الجايه على حول ميزانيه التكميليه ل 2017. هذا هو من الخلافات اللي صايره فيهم نقاشات. انت شنو ملاحظتك؟ انا بصراحه باش ما ندخلش في التفاصيل. تفاصيل الميزانيه التكميليه والله اللي اطلعت عليه ولكن مش مهم. انت تحط 32.2 مليار دينار مصاريف تصرف 34.6 ولا 34.4. ننتظر في تفسيرات الحكومه في الموضوع هذا وبتعذرني يعني انا ما نملكش التفاصيل نتاع الموضوع هذا. لكن ثابت انه فما فرق ما بين اللي يتقدم في 2016 على 2017 وما بين اللي صار في الميزانيه التكميليه. هذا ما يمسش من المصداقيه نتاع الحكومه من الجديه نتاع الحكومه. هو المشكله معنا احنا مع السياسيين هو الموضوع هذا يمس حتى من مصداقيتنا مع المؤسسه الدوليه. ولكن ننتظر تفسيرات الحكومه في الموضوع هذا. يعني قانون الماليه دفع التشغيل. هل ترى انه قانون الماليه هذا يدفع التشغيل؟ مش برشا لانك كي نغزروا اون ماكرو نلقاو اللي انت تحكي على ليزيزونيراسيون اللي صايرين على مستوى 3 سنوات ما تخلصش في الكوتيزاسيون سوسيال وما تخلصش الامبو على الانتدابات الجديده. لكن دائما يبقى غير كافي لانه طلب التشغيل بعشرات الالوف ما هوش دي ميزور معناها
باهين ما نثمنوهم ولكن لازم نبنيو عليهم. احنا مثلا قدمنا باقتراح للسيد وزير الماليه وقت اللي تلاقينا معه الجمعه اللي فاتت على اساس انه يسمح لي فون دانفستيسمون والسيكار انهم يساهموا في ريستركتوراسيون دي بي ام او، معناها المؤسسات الصغرى المتوسطه اللي هي العصب نتاع الاقتصاد نتاعنا واللي هي تشغل في عشرات الالاف واللي فيها برشا تقريبا بين 4000 و 5000 يمروا بصعوبات. فما ميزانيه تحط، فما صندوق تحط من طرف الدوله، هذاك الصندوق لدعم المؤسسات الصغرى والمتوسطه اللي عاد هيكلتها، هذاك اللي هيكلتها على مستوى التداين مع البنوك. اي المشكله انه المؤسسات الصغرى المتوسطه عندها مشكله نتاع سيوله، عندها مشكله نتاع اوغمونتاسيون كابيتال. هنا لازمنا نسمحوا لي فون دانفستيسمون لي سيكار انهم يساهموا في الموجود هذا، مع العلم انه لي سيكار لي فون دانفستيسمون عندهم 500 مليون دينار موجوده تو، وينجموا موبيليزي 250 مليون دينار. اعتقد السوم هذه نجموا نوجهوا اون بارتي منها الى تمويل المؤسسات الصغرى المتوسطه، واللي في نتاعها الى ايميديا نون سولمون باش ننقذوا عشرات الاف موطن شغل اللي هما قاعدين يدهدوا توا قاعدين اون فيوز، لكن نجموا نربطوها حتى باوغمونتاسيون دونكادرومون نوليو نخليو المؤسسه هذه تنتدب من سوق الشغل. فما امكانيات انه ندعموا اكثر التشغيل وندعموا اكثر التنميه. المشكله انه لي بي ام نتاعنا اليوم ما عادش عارفين فاش يبيعوا، لانه يعني هل انه يخلقوا في الثروه ام انه قاعدين يدوروا في سيكل في مارشي لوكال، في مارشي صغير، في اللي في برشا منافسه، في مؤسسات تنافس في بعضها على حد شيء. اكبر مشكله نتاع لي بي ام هي السيوله النقديه، لانه فما مرينا بازمه اقتصاديه اذا كان فما سيوله سيكو المؤسسه هذه مش قاعده ناجحه، معناها مش قاعده لاقيه سوق. احنا حسبنا لها حسب دراسه قامت بها لاتيك ما بين 4000 وما بين 5000 مؤسسه تقريبا اللي هي عايشه اون فيوز بصعوبات، ولا خذت الكريدي وبدات ما دخلتش اون برودكسيون، ولا دخلت اون برودكسيون وبعد معناها رخت. هذوما كلهم يمثلوا نسيج اقتصادي موجود، ماكينه نتاع انتاج موجوده، يكفي انك تتوجه لها وتعرف مشاكلها عند الناس المختصين في الموضوع هذا، تنجم بالصندوق جديد. اشياء صارت في صندوق الماليه خارقه العاده، من احسن لي ميزور اللي تاخذ هي صندوق دعم المؤسسات الصغرى والمتوسطه، ولكن نحن نقترح انه نضيفوا لها اليات للتمويل، اليات للحصول على مال سائل، معناها دلارجون ليكيد فري اللي نجموا يبوف لانجكتي مباشره في المؤسسه وتنجم تنعوش. وراو هذوما يخلقوا معناها ديناميكيه الان وحالا والان ناقصين كان تفتوفه فلوس باش نجموا يتقدموا وينتجوا ويخلصوا السناساس القديمه ويخلصوا الفيسك القديم ويخلصوا الزبائن نتاعهم وينجوا ويجيبوا ضرائب ويجيبوا انتاج ويجيبوا تنميه. انا سؤالي، هل المؤسسات هذه اللي دخلت في صعوبه من رايي نفهموا ساعه علاش دخلت في صعوبات؟ هذا من رايي نفهموا. مؤسسه صغيره تخدم في 10 من الناس و12 واحد و15 واحد، اقل من 600 الف دينار شيف الدفاتر بتاعها في العام، علاش دخلت في صعوبات؟ انا مانيش خبير اقتصادي، لا هذا سؤال، خاطر انتم تقولوا في كلام عام، تطلقوا كلاما هكاكا، اجا نعطيوها فلوس، اجا نسيبوا لها فلوس. اوكي علاش باش تسيب لها فلوس؟ ما قلتش سيب، لا ما قلتلكش سيب لها فلوس، انت ديجا الدوله سيبت لها فلوس، لان هي باش تغطي لها، باش تعاونها انها باش تخرج في الكلاسيفيكاسيون عند البنك، باش تخرج من الروج، باش تولي قادره على انها تاخذ قروض مع عند البنوك، حتى حد ما يعطيك فلوس. تو انا قلت لك تسمح لي فون دانفستيسمون اللي سيكار انهم هما يدخلوا في راس المال ويوفروا معناها تمويل لك المؤسسه هذه، طبعا مع ضمان الاليات نتاع الرقابه واليات نتاع الحوكمه ونتاع الشفافيه اللي هما معروفين بهم لي فون دانفستيسمون، باش تنجم الشركه هذيك تنقز وتخرج من الغرق. تقول لي الاسباب، نقول لك انا انخرام الوضع الاقتصادي. يا اخي فما يا اخي احنا كيما احنا ما عادش عندنا قانون في المرور، حتى راهو الاقتصاد ما عادش يخضع لقوانين وضوابط ثابته من 2011 لتو. الان معناها انفجار التهريب، انفجار معناها التهرب الديواني، الانسان اللي يخلص فاتورته ويخلص الضمان الاجتماعي واللي يمشي برجلوه هذاك ما ينجحش، والسيد اللي متهرب واللي يعمل اللي يحب هذاك هو يبيع سلعته. طبعا فما انخرام كامل للتوازن. ثم ايضا يا خويا فما ازمه نتاع تصدير، فما اسواق ما عادش دخلتوا لها، فما ناس مرتبطه بالسياحه اللي ضربت. هذه هي اللي خلت معناها ان النسيج الاقتصادي اللي هو تقريبا العصب العمود الفقري للاقتصاد التونسي يتضرب. ويظهر لي مهم جدا ان نتلفتوا له. كي نلقى انا عندي 500 ولا 700 مليار موجودين في السوق الماليه قادره انها تمول القطاع هذا، وانا نحد لهم في النشاط نتاعهم، لانه القانون الى ان بو منها بيزار يقول لك ما تمشي الا للديفلوبمون ريجيونال، وما تم انا على في السيكار اللي فون دانفستيسمون، وما تمشي الا للديفلوبمون اغريكول. اور هنا فما ساتوراسيون في الديفلوبمون ريجيونال في المشاريع الموجوده. بار كونتر لي بي ام موجودين وطالبين تمويل، علاش ما تسمح لهمش؟ وخاصه انه الاجراء هذا ما هو باش يتكلف على الدوله حتى مليم هذوما فلوس موجوده. يكفي انك ترخص
لمؤسسات تمويليه بانهم يمولوا النشاط هذا. ومش هذا برك، احنا نقترحوا حتى انه لي فون دانفستيسمون ولي سيكار يمولوا حتى لي جنيت توريستيك اون ديفيكولتي اللي هما قادرين يدخلوا في مجال اعاده الهيكله. ونقترحوا ايضا انهم حتى لي فون دانفستيسمون يمشيوا في المشاريع ذات المصلحه الوطنيه، لي بروجي انتري ناسيونال. دونك فما راهو امكانيات باش ان نحسنوا، موش يرى كله سواد قانون الماليه، لا فما اشياء نجم نحسنوها، فما اشياء لازم نحافظوا عليها، فما اشياء لازم نتحملوها على غالب خاطر الدوله بلادنا تمر بازمه. ولكن راهو الحوار، واعتقد مره اخرى تدخل الحكومه ورئيس الحكومه في الموضوع هذا قبل ما تطور الامر الى مشاحنات والى ازمه حقيقيه في البلاد. شكرا جزيلا سي صاحبي بن فرج، نائب مجلس نواب الشعب عن الكتله الحره لحركه مشروع تونس، كنت ضيفنا في ميدي شو.